اينشتاين شو بيكون منطق؟ تمام. المنطق الرياضه مش معناها تلغي الرياضه، الرياضه عامل مساعد مؤكد للموضوع. لما المنطق لازم يكون فيه كوكتيل. علم الذره لما خش الكوانتم لجا الرياضه مش لانه هو يحب الرياضه، ما فيش خيار، ما خش في حاجه اسمها نظريه عدم اليقين، خش فيها الاشياء الذي يظن نفسه انه يعلم نظريه الكم فانه يعلم لا يعلم شيء. فالرياضه انت تلجا لها لما انت تضطر، ما عندكش تفسير تلجا للرياضه، لكن هو المفروض يكون شنو؟ في تفسير توافق المعادلات الرياضيه. اينشتاين ما كانش عنده تفسير منطقي اللي نرى فيه تفسير منطقي الا التفسير الرياضي للموضوع. طبعا انت تقصد على اساس ان الرياضيات ايديال هل؟ الرياضيات يعني هي رياضه ايش معنى الواقع يختلف على الرياضه هي محاكاه، هي في حد ذاتها محاكاه. المعادله ممكن نطبقها للهواء والكذا، انا اقول مثلا اكس هي الكترون، لكن السؤال ما هو الكترون؟ ما هو كذا، انا ممكن نسمي فوتون ونقول ان فوتون كم هل هي عباره عن خيط، هل عباره عن حجره، هل عباره عن كذا. فالرياضه يصير توافق، الرياضه هي عباره عن محاكاه لواقعه، لكن السؤال ما هذا الاكس؟ شنو حقيقته؟ تمام؟ فجينا لا والله هو تمام والله ما فهمت على الموضوع هذا. لا على الاكس هذه بتحكي عنها الرياضيات ادوات عامه لجميع العلوم. تمام؟ الرياضيات بروحها لو انت تاخذ الرياضه بروحها وبتفسر بها حقيقه الاشياء، ما حقيقه الكون، ما حقيقه كذا. الرياضيات عامل مساعد تساعدك، لكن لازم يكون في نوع من الفهم، لازم في منطق ثاني من غير رياضيات يتفاعل مع المنطق الرياضي باش توصل للمفهوم الكامل. لكن العلم هو فعلا وصل لموضوع الرياضيات في الاخير في عده اتجاهات. لما عجز تو موضوع الذره كان منطقي ان كوره تدور حول كوره، قوه طارده مركزيه في رودرفورد، زاد بوهر دار لها اضافات، لكن لما خش هيزنبورغ وشرودنجر وبدت العمليه ان الالكترون موجود في اكثر من كان في اي لحظه وخش فيها احصى وعدم يعني طبعا اينشتاين اعترض لان اينشتاين الرياضيات تعطي الايديال سيتويشن بالضبط. لما تجي الواقع لازم يصير فيه شوي. احنا مرحله الايديال هو التعبير على الشيء نفسه، يعني نتوافق مرة المعادله نكتب معادله لكن ما نعرفش حقيقه الشيء هو اللي كتبها. المهم فاحنا يعني الموضوع كالاتي، هذا هو الفكره، هذا هو بيت القصيده، يعني هذا هو اللي جيت على خاطر بالضبط، اللي هو شنو؟ اللي هو ان الزمن الذي يتم استقباله من خلال موجة ناقلة، من خلال ضوء ناقل، من خلال كذا، يحدث فيه أثناء انتقاله من مصدر هذا الضوء أو مصدر هذه الموجة تشوه، توسع، تضيق حسب الحركة النسبية. هذا التوسع أو هذه الظاهرة الظاهرة ينتج عنها نقل خاطئ في المعلومة الأصلية. تمام. طبعا هنا بيجي سؤال، فهي علاش النسبية علاش النسبية ما دخلش تحت دوبلر؟ لأن النسبية كانت 1905 وظاهرة دوبلر لو جينا إلى تلسكوب هابل اللي هو اكتشف فاكتور التوسع الكوني كان 1929. ظاهرة دوبلر طلعت بعد النظرية النسبية. تمام؟ بس في حسابات عم تطلع بالنسبيه في ظاهره دوبلر، في حسابات هي في بوادر لكن كان مش في 1905. لا بعدين كلها بعد النسبية. بتحاول انت تقول ان الزمن المقاس من الموجه الصادره مثلا من حركه بالضبط هذه حاجه بتضيفها انت طبعا بالضبط الله اكبر. هو يعني الزمن هو ليش بحاول يفسر الزمن هو زمن الموجه، ماليش علاقه بالصاروخ. الموجه نفسها صار لها اكسبلاند ظاهر دوبلر. تمام. انا والله في فيديو لحد مدار ظاهر دوبلر مدخلها مع النسبيه، فلما عوض بالزمن هو تي واحد عول عليها كزمن دوري، وهذا يؤكد انه يعامل في الزمن تي واحد بالموجه. والله نسيت انا خلينا مش نفس اللابتوب. نجو تو احنا اتكلمنا على شنو؟ على بيت القصيد بالضبط. يعني لم اعترض عن المعادله، لم اعترض عن الظاهره، ولكن اعترضت في تفسير سبب هذه الظاهره. تو بنجو الى تفسير اينشتاين بيعجز في عده نقاط. اول نقطه في وجود الوسط، طبعا معروف ان النظريه النسبيه لم تذكر الوسط.
ذكرت الفراغ كان مفترض انه مثال يعني ولا؟ نشوف تحمل الموضوع الوسط. طبعا القانون هنا سرعه لو في ماء، طبعا الماء على فكره مش فصل السياره ومش فصل المصباح، حيكون في الوسط في الطريق يعني في الطريق بالضبط. هنا فعلا الزمن اللي يتم استقبالها السي هنا مش حتكون سرعه الضوء في الفراغ، حتكون سرعه الضوء في الماء اللي هي 22000 بدل ما كان 300000 كيلومتر في الثانيه ب 22000 يعني اقل من العشر. يعني الزمن المرصود هنا اطول بكثير من الفراغ. فما علاقه حقيقه الزمن هذا بوجود وسط؟ يعني معناه المفروض اينشتاين ضاف وسط. ترى يا جماعه كان في وسط بيني وبينك، معناه انت زمنك لو تحركت حيكون اطول لو انه ما فيش وسط. مش تعرفوا الموضوع هو عباره عن زيت بصري، هو له علاقه بشنو؟ بالموجه، بالنقل، مش علاقه بحقيقه المصدر. تمام؟ هو النظريه نتاع عرضناها على اساس ان الفراغ تمام، على اساس ان ما هو انت شيء يعني. تمام. هو شو دار؟ هو استعمل الزمن اللي خاص بالضوء وربطه بمصدر الضوء. شنو علاقه مصدر الضوء بالضوء؟ يعني انت جيت ضوء معين وحسبت زمن نتاع الضوء، كل سرعه الضوء، موجه الضوء، كل له علاقه بالضوء، انت طلعت مخصص بالضوء. فشنو هو؟ ما نسبش الزمن هذا للضوء نسبه لمصدر الضوء، اللمبه نفسها شنو علاقتها بالضوء اصلا؟ هي شنو علاقه زمن الضوء بزمن المصباح؟ تمام. فهو القانون هو نفسه التي 1 لما تتغير هنا سرعه الضوء في الميه حتبدا اقل، حيبدا الزمن اطول هلبه. معناه هذا الزمن يحس اينشتاين له علاقه حتى بالوسط. يعني المعادله هذه الا كان شيء شرط اينشتاين قال لا، هذا القانون في حال عدم وجود وسط. هذيك اشاره سلبيه. لا نحكي عن في حال تباعد، هي ممكن سالبه وموجب على حسب المسافه او السرعه النسبيه، هل في تباعد او في تقارب. هذا قانون ذات اشاره سلبيه. هو اما زمن هو هذا الزمن تاع شنو؟ 1 ناقص في تربيع على 6. هذا كان لو عكسنا احنا علشان نتكلم، ما هو نفسه تقدر هو نفسه لو ربعته هو ورفعنا للطرف الثاني وعرفت زيرو بالعكس، هي انت شكون عارف شكون؟ بس منصور هذا ثالث سكوير 1 ماينس بي سكوير على سي، لانك حتى لو طب تغير في ماينس في يقعد سكوير، هذا يقعد هو نفسه. ما عادش تولي لك هذه ماينس ماشي بلس، ما هي صح هيك، هي ماينس احسن صح. هي اوكي مش الزمن ينقص او يزيد، كانوا تي زيرو هو اللي في الواحد في الثابت، حيكون هذاك اكثر منه بالضبط. تمام. هي ماينس ماشي في الثابت. يعني هو المفروض يكون الزمن هذا هو الزمن اللي صار فيه. لا ماينس كلهم بالناقص، الكتله، الزمن، السرعه، كلهم بالناقص. بارك الله هي فيك. اشاره الجدل ماينس. هنشوف هذا الموضوع. 1 ماينس بيتا، البيتا اللي هي نسبه بين سرعه الوصل او سرعه المحاور. هو الفكره هو المحاور. هي محاور تمشي زي ما راكب في قطار، هذه كاينه سرعه القطار، وانا قاعد هنا ننظر لك، عرفت؟ فهي 1 ماينس بي سكوير على سي سكوير، مضبوط ماينس. تمام. معلش هذه خطأ. فالمهم اللي صاير ان الزمن نفسه لو حولتها هنا بالسي بسرعه ما حنقول ان الموضوع له علاقه بوسط، فهذا يسبب اشكال. شنو علاقه الوسط بالزمن ما بيني وبينك؟ تمام؟ وين يجي الوسط معلش؟ الوسط يعني لا تو شين يجي الوسط؟ خلينا نتكلم. وين الوسط؟ هو هي في هنا شنو صاير؟ هي سرعه موجه. انت شرحت عن المعادله، المعادله ما فيهاش وسط. ما هي لا خلينا من اللي دار اينشتاين دار هو هذه التجربه نفسها. فوتون موجه كهربائيه. اينشتاين شنو دار؟ اينشتاين التعامل ما بين نفس معلش سؤالي وين الوسط في المعادله هذيك؟ اما انت لو قلت يعتمد على الوسط الشكل هي مسطره خلص. ما تقولش هذا ارجع المعادله، المعادله بتاعتك هذه ما فيهاش وسط. وين الوسط؟ هذه السي مش الوسط. قاعد سي سي على السيستم تمر في الوسط تتغير صح؟ بالضبط. ايه معلش نكملوا النحو والنشاط بتاعنا. شكرا. قول يا باشمهندس، انت تتكلم عن التجربه بتاع زمان اللي نضرب فيها في الجامعه، عرفت؟ زمان التجربه هذيك اللي فيها بتاع الضوء، هي هذيك التجربه اللي انت عملت اسم حر هذيك اللي تحكي عنها. لا هذيك البدايه. هذيك البدايه. بدايه. لا انا اتكلم على اساس عندك انت ريفرنس فريم، عندك ريفرنس فريم تابع زي ما يقولوا هنا في طرابلس باقي قهوه تبدا في كليه العلوم، وانطلقت بعدين المركبه ماشيه في محور معين، تقول على سبيل المثال قطار
هذاك تحط فيه السيستم الثاني الفريم الثاني اللي هو اس داش. السرعه ما بيناتهم هي في، عرفت قصدي؟ وطبعا تدرس من خلالها عده اشياء، هل تعتمد على لو انت حطيت مصدر هل المصدر تحرك ولا ما تحركش، هل ياثر؟ لكن زي ما قلت انت بعد شوي يعني الارض هذا اللي فيه المقاومه والشيء انت بعد شوي بيمشي فراغ هذا لا هو دراسه اينشتاين اساسا على الفضاء بدون شيء، حتى نكرر وجود بس الاسبوع اللي يحكي عنه هو موجود غالي عم توفر هو تو شنو يقول لك السي هذه لما تمر في الوسط، اي وسط ميه كيروسين خل اي حاجه هذه بتتاثر لانها بتعتمد على شفافيه الوسط. بالضبط. اي فهذا انت اللي انا شرحت لي. جولي نقطة ثانية، يعني هنا تحطنا في غرابة، طبعا هذه ما تجيش عمليا لأن التغيير حيكون بسيط تجيش بالكاميرا، لكن يعني هذا للتبسيط يعني مجرد مسألة تبسيط للناس اللي ما عندناش خلفية كاملة. لو عندنا زوج كاميرات موجودة فوق السيارة، كاميرا ترصد في تايمر، ما نحكيش عن الوقت ولكن نقول الزمن، اللي نعرفه في الأخير الوقت واحد يتأخر مش نفس يعني حيكون في فرق، عارفين المسافات الطويله، لكن ما نتكلمش على زمن الوصول، نتكلم على عرض الزمن، عرض الثانيه، زمن قياس، زمن قياس يعني طول فتره زمنيه معينه. هنا السيارة تبتعد عن هذا المصدر، فهنا ترصد زمن اطول من الزمن اللي تبتعد عنه، وهذه السيارة تقترب من الشعاع، هذا اسمه طول الشعاع الضوئي، لان الشعاع الضوئي ينعكس على المرآة ويرجع للسيارة، تمام؟ كل ما زادت السيارة في المشي هيك حتنقص المسافات، فهنا يصير يعني تقارب ما بينها وبين التايمر هنا، فنلقوا هنا الزمن شو يكون أقصر. فهنا تو شنو النقطة؟ شكون نختار؟ هل نختار الزمن هذا أو الزمن هذا؟ هل يدل على شنو؟ يدل على أن الزمن المرصود ليس له علاقة بالأصل، وإنما هو زمن يتم نقله بموجة تتأثر بالحركة النسبية بينها وبين المصدر، تمام؟ جو لي مثال ثاني، لو عندنا قارب، طبعا نفس الشيء، هذه كلها أمثلة للتوضيح بس. عندنا زوج كاميرات، كاميرا تصور في التايمر، هو نفس هذا عنده زوج شاشات يعرضوا في نفس الزمن برا مع بعض، طبعا كلها مسألة توضيحية يعني عمليا صعبة لأن الفرق حيكون صغير جدا، تمام؟ هنا نتيجة ان الوسط هو الهواء حيكون في زياده، لكن حتكون مثلا 36، وهنا نتيجة ان الوسط مثلا الماء حيكون زياده، حتكون اطول لان الوسط له علاقه بالرصد. فهذا يدل على شنو؟ ان الزمن اللي يتم رصده يتاثر بنوع وسرعه السرعه النسبيه. نعم، يجينا الفرق بين المشاهده والزمن الحقيقي، رجعنا هي نفسها، الذي يتم رصده هو زمن منقول تعرض إلى تشوه، أما الزمن الحقيقي لم يتأثر. تمام. جينا لشنو؟ إلى تفنيد النظرية النسبية. تو تقديم تفسير جديد منطلق من منظور قرآني. طبعا لما نقول منظور قرآني طبعا هي اكيد تصير هذا بجد، احنا الاول كان امورها علميه، خشينا في جانب ثاني. شو معنى نقصد منظور قرآني؟ القرآن مش حيكتب لك اينشتاين ومعادلات ومن هذه. القرآن هو كتاب الخلق. اذا هو لما يتكلم عن السماء والفراغ تعبيره هو حيكون حافلح مشهور افتح من العلماء شو قالوا؟ قالوا ان السماء عدم، الاكيد مش موجود، اذا ما فيش حاجه اسمها السماء، العلاقه كلها لها علاقه بالاجسام ببعضها، حتى سبيس تايم نتيجه الارض والأجسام والكواكب من بعضها هي اللي ترسم العلاقات الجاذبيه. يعني هم انكروا اي صله للسماء بموضوع. اما لما نرجع للقران، لما الله يذكر السماء يذكر فيها على انها مخلوق، يعني ممكن يكون مخلوق، ممكن احيانا يسموه عدم ما فيش صفات، لا، يقول اذا السماء انشقت، اذا السماء انفطرت، يعني احد فيها شق وفطر، والسماء ذات يعني صفاتها ذات الحبك، والسماء ذات البروج يعني موقع النجوم. اذا السماء لها علاقه، لها صفه، ما عندهاش هيئه، احنا مخلوقين من مواد الارض،
مش حندركوها، لكن نؤمن بان عندها صفات. الحبك، ما هو الحبك؟ الحبك هو ناتج الحبك. لما تاخذ خيوط وتحبكها وترصها ببعضها رص زي القماش، النتيجه سموها حبك. شو معناها؟ معنى السماع عكس ما هم يقولوا بالضبط. هم يقولوا فراغ، والله عز وجل يقول انها كلها محبوكه، لذلك انها تنشق وتنفطر وتكون كالمهل. بالضبط. اذا السماء هي شيء كالمهل يعني الطين هذا مال. بارك الله فيك. ما نعرفهاش والله. ما نعرفهاش. فاللي صاير وانا صار في البحث ركزت على اشياء معينه اللي لها علاقه بالموضوع. فانا طبعا اذا هذه النقطه الاولى. وكلمه حبك بالاضافه انها هي نسيج، فيها مصطلح ثاني انها تحبك الاشياء ببعضها. انها هي مثلا المصدر والراصد في ما بيناتهم زي الخيط مربوطين ببعض. تمام. الضوء هو عباره عن حاله اضطرابيه، مش هقول اكثر من هيك، لان الخيوط غير ماديه، فاضطرابها مش حيكون ميكانيكي ولا لها علاقه كذا، فاضطراب النوراني الله اعلم بها، لكن هي فيها اضطراب، لكن نعم هذا الاضطراب هو اضطراب موجي. تمام؟ كاضطراب موجي، لكن شنو هو الضوء شنو كذا نعرف انه الاضطراب فقط. تمام؟ احنا قلنا نفس الشيء ان